اليوم نحن بنزور الفنانة القديرة أمل عباس، اللي ياما تابعناها في الشاشات الخليجية بأعمال كثيرة جدا، وتعرضت لوعكة صحية، واليوم وصلنا من الإمارات إلى الكويت لنطمئن عليها ونطمنكم انتم عليها بعد. يلا نتوكل. حياكم. حياكم الله. هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ألف الحمد لله على السلامة أم محمد. الله يسلم عمرك بعد قلبي. الله يحييك. بعد عمري، حيا ما شاء الله الله عليك. الامارات واهلها. بارك الله فيك. وتاج على الراس والله. بارك الله فيك. راس الخيمة والامارات كلها من اولها لاخرها. ابشرك ما شاء الله عليك بخير انت، والحمد الحمد لله رب لله. العالمين، وعكه وتعدي ان شاء الله تعالى. ان شاء الله، ان شاء الله. شو والناس تقولين كلها تعيش بخير ان شاء الله. ان شاء الله. معجبينك واللي يتابعون ان شاء الله يا ربي. شو تقولين لهم؟ طمنينهم. اقول لهم انا الحمد لله تمام وصحتي تمام، بس الفرج عند رب العالمين. امين امين. كل شيء من رب العالمين. والنعم حلو. بالله سبحانه وتعالى. كل شيء من رب العالمين. انا راضية بقسمتي والحمد لله. الحمد لله. احد يوقف معاي يوديني بس عشان امشي. الله كريم. ان شاء الله، ان شاء الله. ابرز اعمالها مسلسل الحياله مع المرحوم عبد الحسين عبد الله. والله الله يرحمه. واعمال كثيرة جدا ما شاء الله الحمد عليها. لله، الحمد يا ما لله. ضحكنا ويا ما استانسنا بشوفتكم. الله يا يطول في عمري عمرك. بعد قلبي والله، انتم الحين خجلتوني بجيتكم بارك الله فيك. ونستوني فرحانة وما عارفه وش اقول. نحن بارك اللي الله فيك. فرحانين وسعيدين والله انا بشوفتك. وايد سعيدة بشوفتكم. الله يطول في عمرك. وامانه امانه تحمل الشعب الامارات كله من اول لاخره. ان شاء الله حاضر. امانه. سلامك يوصل ان شاء الله يوصل تعالى. يوصل. حب وتقدير واحترام لهم ما شاء جميعا. الله. مشكور ام محمد، مشكور ام محمد، الله يعطيك لا الصحة لا حد والعافية. يشكرني، انا اللي بشكركم. بارك جزاك الله فيك. خير. انا اللي بشكركم. الله بارك. يعزك. واقول لكم الله يبارك فيكم يا جمهور الامارات. والله كلامك على العين يحييكم. والراس. وانت تاج، انت تاج على راسي. بارك الله فيك، الله احسنت. يطول عمرك. هذه الحين انا هذه تسوى الدنيا وما فيها كلها. الله يطول ما شاء الله انا عليك. انا الحين صرت زين الحمد لله. ابشركم ان اختكم امل عباس بخير. انا صحة امكم وسلامة. كلكم. على راسنا على من فوق. راسك. يسلم راسكم. بارك الله.